يا ضنين الوعد أهديتك حبي من فؤاد يبعث الحب نديا. الأغنية دي بجمال مفرداتها ولطافة الكلمات الجميلة في الأغنية دي كتبها الشاعر صديق مدثر. ويحكي الشاعر صديق مدثر من كتابة هذه الأغنية اللي كتب فيها أكثر من كم وأربعين بيت، وتغنى بهذه الأغنية الفنان كابلي 15 بيت فقط. قصة هذه الأغنية صديق مدثر بيحكي أنه منذ الصغر كان مولع بالقراءة والاطلاع، وكان شغوف جدا بالمسألة دي. كان عنده مجموعة من الأصدقاء والأخلاء اللي كانوا بيتبادلوا الكتب، وكانوا يتبادلوا الروايات والمجلات، يعني كل واحد يجيب له مجلة رواية يقراها يديها الزول الثاني. فقام صديق مدثر كان عايز كتاب من واحد من أصحابه، فقاموا قالوا له، أو ما رجعوا له الكتاب، فقاموا قالوا له يا أخي نحن بكرة ماشيين حديقة الحيوان، فأنت إذا كان عايز الكتاب تعال شيله مننا من الحديقة. فصديق هو ما كان عنده الشغف بالطلوع والازدحام والجوطة وكده، فقال اليوم المحدد ده فمشى الحديقة بتاعت الحيوان، وبالفعل قابل أصحابه ديل وشال منهم الكتاب، وجا راجع طوال، يعني ما قعد، بحكم انه هو ما بيحب الجوطة والكده يعني. فلما جه طالع شاف واحدة من الفتيات الجميلة جدا، وكان بينه وبينها في قصة بتاعت حب، لكن صديق هو ما أباح بحبه ومشاعره الجميلة، فقلبه بقى يدق وخفقان، واكتفى فقط بسلام عليكم السلام، كيف تمام الحمد لله، كيف الصحة تمام الحمد لله. وكان في قمة من النشوة يعني. فلما طلع من باب الحديقة وصادف ذاته البيت هي جاية مع صحبات اللي حديقة الحيوان، وقام طلع طوالي، فكان سعيد جدا ومبهور بالمناسبة. وركب المواصلات اللي بتودي كان تقطع الكوبري بتاع الحديد بتاع أم درمان من الخرطوم لأم درمان. لما نوصل في منتصف الكوبري طلع علبة بتاع السجاير وكتب عليها طوالي يا ضنين الوعد أهديتك حبي من فؤاد يبعث الحب ندية. واصل في كتابة هذه الأغنية اللي بلغت زي ما قلنا 44 أو أكثر من 44 بيت، وأداها كابلي، والكابلي تغنى بها فقط في 15 بيت. يحكي من خلال هذه الأغنية تباريح الهوى والأشواق وشوق المحب العاشق لمحبوبه. ويمكن دي قصة كانت حاصلة، أو العشق ده أو الحب ده هو كان من طرف واحد اللي هو كان صديق مدثر. دي كانت واحدة من الأغنيات التي تغنى بها الراحل المقيم الدكتور عبد الكريم الكابلي. كانت هذه واحدة من حكايات نغم. حتى الملتقى، دمتم في أمان الله. ومضة عشت على إشراقها، ومضة عشت على إشراقها، ومضة عشت على إشراقها، وانقضت عيا وما أخرت إلي كلمة خبأتها في خافقي.